يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. السلام عليكم. شلونكن يا صبايا؟ طمنوني عنكن، ان شاء الله تكونوا بألف خير. غبت عليكم ورجعت لكم بفيديو جديد، وان شاء الله هيك يعجبكم وتحبوه. وخلونا نصلي على النبي ونذكر الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، لا اله الا الله، محمد رسول الله. شلونكم؟ طمنوني عنكم، ايش اخباركم؟ شلون ايامكم؟ ايش في ما في؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. ان شاء الله تكونوا كلكم هيك بصحة وعافية وخير وبركة، والله يجعل ايامكم كلها كويسة ومنيحة وكلها خير يا رب. طمنوني عنكم. الله، خلونا نتابع الفيديو. نبدأ الفيديو وهيك بدي لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، واللي ما مشتركة بالقناة وجديدة بالقناة تشترك وتفعل زر الجرس. وان شاء الله هيك الله يجعله يا رب بميزان حسناتكم. كل وحدة بتحط لايك، بتحط تعليق حلو مثل حكايتها، بتشارك الفيديو، الله يا رب هيك يجعله بميزان حسناته ان شاء الله. ونحن هيك كل ما عم نكبر يعني، ها قربنا نوصل على الألف مشترك، ألف أخت وصبية وهيك. وإن شاء الله بتكبر عيلتي الحلوة معكم، وإن شاء الله كلياتنا هيك رح نصير عيلة بإذن الله. أنتوا عيلتي التانية. هيك بشارككم كل شي بعمله، كل شي بشارككم فرحتي، بشارككم كل شي هيك عم بيصير معي يعني. وبتعرفوا انتوا هالايام يعني، هلا ده ضل يعني، هلا مثل ما بقولوا قرب يعني عرس ابني كتير، وكتير كتير عم بكون مشغولة. بس قلت لازم انزل فيديو يعني، وما عم بيصير لي حتى اصور يعني، اني كتير بتعرفوا يعني ام عريس وحركات وشغلات خلي لي قلبكم يا رب. وهيك الله يجبر بخاطركم ان شاء الله. ومثل ما هيك عم تجبروا بخاطري بهالتعليقات الحلوة، ب... بلايكاتكم، الله هيك يجبر بخاطركم يا رب. هلا انا بصور لكم الفيديو يعني، عم بسجل لكم الفيديو، وان شاء الله رح ينزل يوم الجمعة. ايه، والله هيك يجبر بخاطركم. دعموني دعموني يا صبايا، دعموني مشان انزلكم يعني. هلا ها قرب العرس، وقرب يعني هيك تجهيزات البيت عم نجهز يعني، مثل ما بقولوا صرنا على اللمسات الأخيرة تقريبا. الله هيك يا رب يسعدكم ويحفظكم يا رب ويحميكم ويبعد عنكم كل شر. ايه والله يا صبايا. وهلا اليوم الفيديو هو منوع. طبعا شربنا قهوتنا، خلصنا من قهوتنا. هلا هو فيديو تصوير يعني عن يومين تقريبا هذا التصوير. هلا فيه نزلت على السوق هون، اخذت لكم هيك بعض اللقطات بس ما كتير يعني، ما كترت، لاني اول مرة كنت عم بصور بس خانني التليفون يعني مثل ما بقولوا طلع ما عم بيصور. وما بكل الاماكن بقدر اصور، في ناس ما يعني ما بتريد هيك التصوير او شي. المهم اخذت لكم هيك بعض اللقطات اني انا بالسوق، واني حركات بركات شغلات عملات المهم نزلت على السوق. والله ما عم بفضل، عم بنزل دائما دائما. اي والله. حتى هلا يوم اللي عم بسجل لكم، يوم اللي دي ينزل الفيديو كمان عندي نزلة على السوق. بدي احط الفيديو يعني اني ينزل يتصدر وينزل. بدي ارجع يعني، بدي اروح على السوق وارجع الاقيه هيك يعني الفيديو ملان تعليقات ولايكاتكم الحلوة وتعليقاتكم الحلوة ودعمكم لإلي. بدي ارجع الاقيه هيك كتير يعني. بهذا اليوم اللي رحنا فيه يعني على السوق، اشتريت هدول بشاكير. ما بعرف حبيتهم هيك للحمام. هلا انا اخذت له بشاكير قبل لابني. اشتريت له بشكيرتين وجه. طقم البرانس ما صورت لكم اياه لسه لاني لسه ما وصلني. طقم البرانس هو لف من اختي، الله يرزقها يا رب هيك. هي اختي اللي باسطنبول. بقى على الاغلب يعني يمكن بدها تجيبه معها وقت اللي بدها تجي.
يعني ان شاء الله تعالى يعني اسبوع العرس رح يجوا هي اختي وامي وابوي ويعني اني رح يجوا مشان يحضروا العرس اذا الله راد والله يسر لهم. الحمد لله عطوهم اذن سفر، راحوا يعني والله على الايدولات يعني قدموا كذا مرة، ما مشي الحال راحوا على الامنيات. المهم دائرة الهجرة قاموا والله الحمد لله عطوهم اذن سفر. ايه الحمد لله رب العالمين. هلا بقى يحجزوا بالطيران ويجوا. الله شوفوا يا صبايا، هاي انا شريتها هاي بالمتار. هاي بدي اساويها لقلب السكرتون، لقلب الغزينة يعني، اني بدي امدها في ارض الغزينة. هلا السكرتون هو فيه هيك رفوف من تحت وفيه كذا رف يعني وفيه من فوق. ايه بدي امدها بقلبه، وجبت لها الجبير مشان كمان هيك اخيطها عليها. هلا انا بدي افصلهم واخدهم عند الخياط مشان يحبك لي اياهم ويزبطهم. هلا انا عندي ماكينة خياطة وبقدر اخيطهم انا. بس هدول بدهم حبكة حصرا، ما في عندي حبكة، ماكينتي ما بتحبك، لذلك راح افصلهم واخدهم عند الخياط. وعلى كلن ما في وقت يعني اني ابرك لاني بدهم يعني وقت. ايه قلت خلاص بفصلن وبظبطن وباخدن عند الخياط. لسه ما اخدت قياساتهم يعني اني ما فصلتن. ايه هلا امبارحة يعني كمان عزلنا البيت، مو عزلنا هلا تعزيل خالصين، بس بتعرفوا بقى بده هلا بقى تمسيح. رتبنا الغراض بالغزن، كل شي يعني. بقي مسح غرفة النوم مشان يعني عم نجهز البيت لوقت مد الجهاز يعني بتعرفوا شلون. إيه بس عن جد يا صبايا، الناس اللي كانوا باركين في البيت عن جد كتير يعني حسبي الله ونعم الوكيل. الله هيك ما بعرف، كتير بتحسوهم رعنين كتير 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 عن جد. يعني البيت قلطناه قلط يعني اول مرة وتاني مرة. والله شي يعني هيك بتحسوه شي معزقل، شي معشش من قبل يعني، شي صار له زمان تقولوا ما هو مسطوع. يعني عن جد نياله صاحب البيت علينا على التنظيف اللي نظفنا له اياها. يلا الحمد لله. المهم نحن نخلص ويصير نحن نرتاح يعني اني في اني خلص نحن نشوفه اني البيت والله صار نظيف مثل ما بدنا نحن نرتاح فيه. يعني حتى هيك الله يرضى عليها كانتي اجت هي واختها كمان يعني وانا معهم. ايه ويعني نظفنا هيك التنظيفات الاخيرات وطبقنا يعني الاغراض مشان تعرف وين يعني كل غرض وين مكانه وين يعني بتعرفوا صبايا هالايام. ومع ذلك يعني هي مو كبيرة وواعية يعني، هي فوق العشرين يعني عمرها. اني يعني ما شاء الله كتير هيك ست بيت كويسة وكتير متقنة وكتير ما شاء الله مركنة هيك ومرتبة. ايه والحمد لله رب العالمين. ايه والله وهيك هذا اللي صار الحمد لله. اشتغلناه. هلا بوي كمان بدها ترجع تجي يوم، هلا هاليومين بدها ترجع تجي نهار كمان هي واختها مشان نخلص ننهي بقى على الاخر. ايوه ونعود ببقى لمد الجهاز يعني بتعرفوا انتو شلون. ايه وان شاء الله يعني كله هذا عم بصور لكم اياه وان شاء الله. ايه بس هيك الله يقدرني ان شاء الله وانزلكم، لاني عن جد يا صبايا ويلي تعزيل في بيتي، ويلي السوق، ويلي بابني، ويلي بدي الحق لهم اكل للشباب يعني ولجوزي يعني اني نحن اكل عنا في البيت. وهلا يعني عم بجهز بتعرفوا اني انتو كمان اني كمان بدها تجي امي واختي يعني كمان بدي اكون جاهزه لكل شيء يعني امي وابوي واختي الله يطول بعمرهم يا رب هيك ويحفظهم ان شاء الله. هيك بيجوا بالسلامة وبيحضروا معي وبفرح فيهم عن جد وقت اللي اعطوهم اذن السفر يا صبايا. عن جد يعني هيك قلبي من جوا هيك فرفح. الله انا فتكم بالحديث، انا ما قلت لكم انا هي اكيد كلكم صبايا ومعدلات وستات بيوت وبتعرفوا هي، واكيد الحلبية اكتر شي يعني. هي فاصوليا بعبها محشي طبختها، بنقلي الكزبرة والثوم واللحمة ومنطب الفاصوليا لبين ما تتقلب. كون هون حفرنا المحشي وحشيناه وطبقناه بعد ما تستوي، وبنحط لها مية فرنجي نحن بنقولها اللي هي دبس بندورة. ايوه وبنخليها تغلي لبين ما يستوي المحشي وتستوي هي، ونطبخ جنبها رز تعرفوا يعني. انتو صبايا معدلات وكلكم ستات بيوت وما في مثلكم. اي والله لك لا. وهلا جيتكم في الحديث كمان زيادة على القلب المونة يعني الوقت عن جد. الوقت كتير صار يعني وقت عرس ابني
بس هيك النصيب يعني، اني وقت مونة، بتعرفوا انتو البيت بلا مونة شغلة فاضية، يعني بتحسوا البيت ما فيه شي. هلا انا بمون، بس ما بمون كتير، بس بحب امون من كل شغلة، يعني اني يكون عندي شي منه. يعني بتعرفوا الشتاء طويل، واكل الشتاء يعني ما في خيارات كتيرة عندك بالشتاء، يعني الخيارات بتبقى مثل ما بقولوا قليلة. ونحن انا بالنسبة إلي من اكل الشتوي انا ما بحب كتير. يعني هلا شوفوا، بحب السبانغ، بطبخه كذا مرة بالشتاء. بحب الشيش برك، بحب، شفتوا لبنية بتنطبخ، اقول اللبنية صيف شتاء. بس القرنبيط بطبخه مرة واحدة او مرتين انكترت. بحبه مثلا مع بقليه، يعني هيك مثل ما بقولوا، ايش بقولوا له، يعني هيك فسخ بقليه وبحط له توم وكمون وحمض، ايه وملح. بحبه هيك، وبحبه مكمور بلحمة ودهنة جنبه رز. غير هيك انا القرنبيط ما بحبه، حتى اولادي ما بياكلوه، لذلك ما بطبخه كتير. ايه والله يا صبايا. وبتعرفوا خيارات الشتاء ما كتير. هلا مونت يعني مثلا، هلا هدول القرعايات جاب لي قرع، سويت منهم مسقعة، ومنهم انا بحب القرع مع اليبرق، بس مع اليبرق بحب القرع. يعني مع المحشي العادي انا ما بحبه، ولا حدا من عيلتي بيحبه يعني. ايه سويت منهم محشي ومنهم مسقعة القرع. طيب مسقعة القرع هلا بطبخها، يعني حتى بالصيف بطبخها، بقليها بلحمة ودهنة وبقى يعني بقليها هيك، وبتصير مسقعة هي. ايه والحمد لله رب العالمين. على كل حال كله نعمات من رب العالمين. ايه والله يا صبايا، وكبست مخلل وسويت بندورة. والله ما كل شي يعني اني عم بصير لي اني اصوره. ايه بس هلا فيديو الجاي ان شاء الله تعالى طريقة المكدوس. هلا عم بساوي المكدوس وعم بصور لكم اياه، بس بدي انزل لكم اياه كله في فيديو واحد، بدي انزله يعني هو وحشيه وسلقه وكل شي، يعني ما بدي انزله على فيديوهات. ايه هلا لسه يعني حيطته كبسته يعني عم بصفيه. ايه وهيك يعني. وحتى جاب لي فاصولية يمكن ما صورتها في هذا كمان، يعني اني فورت عليها وقمتها. ايه والله يا صبايا، هيك يعني ايام مونة صاير، وايام وانا والي المونة، والي البيت، والي العرس، والي. يلا الحمد لله رب العالمين. المهم يعني هيك يتجوز هالصبي قبل هالشتاء وافرح فيه ان شاء الله. هيك تفرحوا بولادكم يا رب. يعني كل ماله مثل ما بقولوا بلش العد التنازلي، يعني ما بقي 10 ايام، يعني هلا مو خميس الجاي اللي بعده تقريبا العرس. إيه ما بقى وراها، ورا دوبي. والله انا وقت اللي نزلت على السوق كمان رحت اتفرجت على فساتين، فساتين اجار وفساتين شري. يا لطيف على الغلا يا صبايا، عن جد الغلا. الله يرحمنا، الله يرحمنا الغلا والعياذ بالله. عن جد شي ما بينوصف. يعني تخيلوا يعني فستان اللي مقبول، يعني اني خرج واحد اني كويس ها، يعني تحكوا بال14,000 15,000. يعني عن جد يعني بس حرام. يعني هلا انا بالنسبة إلي مالي هالقدرة اني احط هذا المبلغ. طلعت انا على الايجار، على الاستئجار، يعني ها ب4,000 5,000 بقدر استأجر مثلا اني فستان. ايه بس غير هيك ما صعب كتير كتير. ايه وشوي اشتريت شوية اغراض، اشتريت فستان لبنتي، واشتريت العفو منكم كلاشة، يعني اني تحته سكربينة بقولوا له. المهم كلاشة نحن بنقول لها بالحلبي، الحلبية بفهموا علي. ما بعرف اذا غير مناطق رح يفهموا علي، ما بعرف. اشتريت لها الاكسسوارات، يعني اشتريت لها هيك تاج، اشتريت لها، يعني بتعرفوا الصبايا وبتعرفوا شغلاتهم. ايه تقريبا بنتي يعني خلصت. هلا لسه على صباحية، ما بعرف اذا بدي اساوي ولا لا، بس على الاغلب اذا الله راد اذا اجوا اهلي بدي اساوي صباحية. لسه كمان ما اشترينا شي للصباحية. إيه لذلك يعني كسف النزلة على الاسواق. وهلا مو عبالكم اليوم الوقت اللي بده ينزل الفيديو كمان انا رح اكون بالسوق. دعمولي الفيديو تمام تمام ها صبايا. بدي ارجع الاقي الفيديو هيك ملان مشاهدات وتعليقاتكم الحلوة ولايكاتكم والله يخلي لي اياكم وما يحرمني منكم يا رب، ويجبر بخاطركم ان شاء الله. إيه وهلا هون القرعات، هلا انا بحط للقرع هون وقت اللي بفور عليه بحط له ملح وبحط رشة سكر مشان يعني هيك يضل لونه كويس. ايه وهلا هيك فورت عليه تقريبا هيك. هلا يا صبايا وصلنا لاخر الفيديو.
وان شاء الله هيك تضلوا بخير يا رب، ودعموا لي الفيديو كتير، والله هيك يحفظكم ويخلي لكم اولادكم ويفرحكم، وان شاء الله هيك بتنبسطوا بكل شي بتتمنوا. الله يحقق لكم امانيكم كلياتكم يا رب، والمرضان الله يشفي، والتعبان هيك الله يشده بالعافية. وإن شاء الله تعالى هيك بإذن رب العالمين، رب العالمين ما في أكرم منه. الله هيك ينول كل مين مراد قلبه، كل مين شي بيتمناه. وادعوا لي كتير يا صبايا، بترككم بحفظ الله وأمان الله، وسلام.